السلام عليكم. وعليكم السلام. جاهزة للاختبار؟ جاهزة. اختبارنا النهاردة هيكون عن السجود وأنواعه. تعرفي تقولي لي أول سؤال، ما هو السجود وإيه هو فضل السجود؟ السجود هو تذلل وخضوع وتضرع لله عز وجل. فضل السجود ذكر في القرآن وفي السنة النبوية. في القرآن الكريم في قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا الدعاء، كما حرم الله على النار أن تأكل أثر السجود. وسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام بيعرف أمته يوم القيامة من السجود والوضوء. وقال صلى الله عليه وسلم: عليك بكثرة السجود لله، فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. طيب تقدري تقولي لي بنسجد إزاي أو ما هو السجود الصحيح؟ عندنا 7 مواضع للسجود: أطراف أصابع القدمين والركبتين واليدين والجبهة والأنف. تعرفي عندنا كام سجدة في الإسلام؟ عندنا في الإسلام 4 سجدات. طيب تقدري تقولي لي إيه هم وبنسجدهم إزاي؟ طبعا أول سجدة منهم هي سجدة الصلاة، وهي ركن من أركان الصلاة لا تصح الصلاة إلا بها. وبيكونوا سجدتين في الركعة الواحدة بنقول فيهم سبحان ربي الأعلى 3 مرات. تاني سجدة وهي سجدة التلاوة، وعندنا 15 موضع في القرآن فيهم سجود التلاوة، ودي علامة بتكون في المصحف بتدل إن في سجود مستحب هنا لله عز وجل. والسجدة دي مش شرط إنك تسجدها على وضوء، وبنقول فيها: اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت، سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته، فتبارك الله أحسن الخالقين. ثالث سجدة وهي سجود السهو، ودول سجدتين بيسجدهم المصلي علشان يعوض خلل حصل معاه في الصلاة، سواء كان الخلل ده بالزيادة أو بالنقصان. بيكونوا سجدتين زي السجود العادي اللي احنا بنصليه في الصلاة. لو كان الخلل في الصلاة بالنقصان بنسجدهم قبل التسليم، ولو كان الخلل في الصلاة بالزيادة بنسلم وبعدين بنسجدهم وبعدين بنسلم تاني، وبنقول فيهم زي ما بنقول في سجدة الصلاة العادية سبحان ربي الأعلى. رابع سجدة وهي سجدة الشكر لله عز وجل، وده سجود مستحب بيسجده المسلم لما بتجيله نعمة أو بيرفع عنه أذى. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتاه أمر يسره أو بشر به خر ساجدا لله عز وجل شكرا لله، وهو سجود على الأرجح لا يشترط فيه الوضوء. بنقول فيه زي ما بنقول في سجدة الصلاة العادية سبحان ربي الأعلى، وبنشكر ربنا وندعي ربنا باللي احنا عايزينه. أحسنتي، برافو عليكي. يا رب انتوا كمان تكونوا استفدتوا. السلام عليكم.